السلام عليكم، مساء الخير طلبة زوينين. دونك اس ام بي اس 4. دونك هاد اللايف خاص بالناس ديال اس ام بي اس 4 الكترونيك دو باز. دونك نتسنى بما تدخلوا صحابكم ونبدا. Donc salam alaikum. Donc j'espère que vous allez bien. Donc هذا لايف خاص بالنسبة للناس ديال اس ام بي اس 4 اس ام بي 4 الكترونيك دو باز. دونك هذه ريفيزيون جينيرال على ود ليكزامان كيف درنا في الالكتريسيتي ودرنا في لا ميكانيك كوانتيك وفي الاوبتيك. لا ميم شوز غنديرو بالنسبة للالكترونيك دو باز. Donc je vais commencer par l'examen blanc وغادي نخدم لي TD. La même chose بحال اللي درنا. Donc غنفيكسيو الافكار bien sûr غنزيدو ce qu'on appelle les questions de cours ديال les semi-conducteurs. Donc غنتسنى بما تدخلوا صحابكم كاملين اللي كيقراو في الاس ام بي اس 4 واللي عندهم الكترونيك دو باز في الغاتراباج هما اللي داير على ودهم هاد اللايف. بالنسبه للناس ديال اس 1 والناس ديال الاس 3 والناس ديال الاس 5 اللي كيسولوني استاذ امتى غادي نبداو امتى غادي نديرو اين فوا نساليو مع صحاب ديال اس ام بي اس 4 ناخدو واحد الوقت ديال بخي ديال نرتاحو فيه ومن بعد ان شاء الله نبداو اونصومبل. دونك ديجا بديت مع صحاب الاس 3 مي الاس 5 والاس 1 مازال با انكور. دونك الاس 1 دونك جو في غندير واحد اللايف خاص بهم باش نشرح لهم لا ميثود دو طرافاي والبروغرام ديالهم. دونك كيف كتعرفوا ان ليكزامان غادي يكونوا فيه 3 بارتي. لا بارتي اللي كدوي لك على لي سيمي كونديكتور كوم كيسيون دو كور، وكاينه لا بارتي اللي كدوي على لي فيلتر، وكاينه لا بارتي اللي كدوي على لي ديود. ليكزامان ان شاء الله غيكون سهل ممتنع وخصكم غير تكونوا شادين دوك لي نوسيون دو باز. غاديين معايا شباب نقدر نبدا. دونك جو ريبيت هاد اللايف خاص بالنسبه للناس ديال اس ام بي اللي عندهم الكترونيك دو باز. دونك اسكون بو كومونسي شباب. كيسيون دو كور انا غنرجع ليهم. غنخدم ليكزامان بلون اللي فيه كيسيون دو كور عليهم 4 ديال لي بوين وفيهم لا ديود عليها 8 ديال لي بوين، باردون فيلتر 8 ديال لي بوين، وفيها لا ديود اللي فيها حتى هي 8 ديال لي بوين. دونك نقدر نبدا شباب. لا كاليتي ديال ليماج واضحه. دونك جو ريبيت هاد اللايف خاص بالنسبه للناس ديال اس ام بي 4 اللي عندهم الالكترونيك دو باز في الغاتراباج. دونك هاد لي سيمي كونديكتور ديجا درتهم في واحد اللايف ما عرفتش واش تفرجتوا فيه ولا لا، بريسك شرحتهم كاملين. وهنا عندنا الدياغرام دو بورد باش نوريكم كيفاش ترسموا
في الدياغرام دو بور. دونك ليكزامان بلون راكم عندكم ديجا فورما بي دي اف باش نقدر نبدا. كريم شنو غنصور لك اخويا؟ وي با كريم شنو غنصور لك؟ دونك بالنسبه ليكزامان بلون من بعد نصيفطو ليكم ها هو حدايا باش ما نضيعوش الوقت. دونك لا بروميير كيسيون قالك اسيدي عطاك واحد لو سيركوي فيه لا طونسيون دونطري فيه لا طونسيون دو سورتي فيه ريزيستونس اون باراليل مع كاباسيتي او بيان كوندونساتور سي ان. هاد الفليس زعما عندنا سي ان ماشي فيكس فاريابل وفيه واحد لا ريزيستونس ار 2 اون سيري مع سي 2. دونك سي 2 فيكس باسكو ما فيهاش هاد لا فليش. وهذا سي لا طونسيون دونطري في او وهذا سي لا طونسيون دو سورتي في اس. دونك هنا عندنا في او وهنا عندنا في اس. ولا بروميير كيسيون بغاو لا فونكسيون دو ترانسفير. بغاو لا فونكسيون دو ترانسفير. لا فونكسيون دو ترانسفير توجور هذه هي لا نوتاسيون ديالها كنسميوها اش. هاد نوتاسيون ديال الشرطه لتحت سافي دير اش كومبلكس en fonction des G oméga. Donc, par définition H G oméga, هو la tension de sortie complexe divisée à la tension d'entrée complexe. نلقاو هاد لو رابور هذا ديال لا ديفيرونس دو طونسيون. وقال لي خصك تبينها كتكتب لك على هاد الشكل اش 0 فاكتور ديال 1 بلس جي اوميغا سور اوميغا 0 1 فاكتور دو 1 sur 1 plus g oméga sur oméga 0,2. يعني هاد لا فونكسيون دو ترانسفير خصنا حنا نلقاو على هاد لا فورم. حنا ملي غنخرجو خصنا حنا نلقاو على هاد لا فورم. دونك الا بغينا لا فونكسيون دو ترانسفير الشباب اش خصنا نديرو بعدا؟ خصنا هاد لو سيركوي نقادو نسامبليفيو دافونتاج. كيف كنلاحظوا على ان سي 2 ار 2 سون اون باراليل يعني راه عندهم واحد لامبيدونس نقدر نسمي لامبيدونس ديالهم كومان. دونك هاد لو سيركوي نقدروا نكتبوه على هذا الشكل. دونك هذا سي لا طونسيون دونطري كيف قلت لكم. هادي غنعطيها امبيدونس. دونك امبيدونس غنسميه زد 1 ياك. وهذا غنسمي بحال قلنا شي حاجه اون باراليل وهذا غنسميه زد 2. دونك توجور هذا غيبقى لي في اس وهنا غيبقى لي لا طونسيون دونطري في او. دونك شكون يقول لي شنو هي زد 1؟ شنو هي زد 1 شباب؟ Z1 complexe راه هي la résistance R1 en parallèle مع ZC1 n'est-ce pas؟ ou Z2 يعني l'impédance équivalent لهاد لي دو le condensateur le résistance شكون هو R2 en parallèle مع ZC2. donc كيفاش غنحسبوه en parallèle لا en série؟ خصني نعرف ان ZC1 avec ZC1 شنو هي لامبيدونس الشباب ديال شي كاباسيتي؟ هي 1 سور جي سي 1 اوميغا. وشنو هي زد سي 2 هي شحال حتى هي 1 سور جي. هنا غنديرو سي 2 اوميغا. الوغ اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا لامبيدونس زد 1 شنو هي ار 1 اون باراليل مع 1 سور جي سي 1 اوميغا. وملي غنبغي نديفلوبيها غنعطي لو برودوي سور لا سوم. دونك لو برودوي هي ار 1 فوا 1 سور GC1 oméga divisé sur la somme. و la somme ديالهم جوج هي R1 plus 1 sur GC1 oméga. ضروري باش نقدر نلقى لا رابور ما بين في اس و في او خص هاد لا فونكسيون او بيان هاد لو سيركوي خصني نديفلوبيه يعني يكون باين واضح احسن من هكا. دونك هذا اللي حسبنا غنوحدو المقامات. تلقى كتكتب ليا على شكل R1 divisé sur 1 plus G C1 R1 اوميغا. دونك لقينا زد 1 هادي لقيناها غنعوضها بشحال؟ غنعوضها ب R1
divisé sur 1 plus G C1 R1 أوميغا. وهنا لا ميم شوز، حتى هنا عندنا حتى في زاد دو لاحظتوا ان هنا ريزيستونس مع كاباسيتي، هنا ريزيستونس مع كاباسيتي، يعني هذيك الخارج اللي خرجنا هنا غنعاودوا لا ميم شوز هنايا، غير غنبدل اش، غنبدل ار 1 ب ار 2 سي 1 ب سي 2. دونك غيبقى لي زاد 2 شحال كتساوي لي حتى هي، دونك زاد 2 كومبلكس كتساوي لي ار 2 نفس هادي غير هنايا بلا ما نبقى نمشي نعاود نحسب فيها جي سي 2 ار 2 اوميغا. دونك لو سيركوي هو هذا. دونك في اس، شوفوا في او مني داخل ليا، باردون في او شاد ليا من هنا لهنا ياك، اما في اس شاد ليا من هنا لهنا. دونك في او لاحظوا معايا، في او راه شاد هذا من هنا لهنا، هذا من هنا لهنا. شو دونك في او قلنا من هاد البوان حتى لهاد البوان، يعني هاد البوان من هاد البوان حتى للبوان هذا كامل في او، ومن هاد البوان لهاد البوان هذا كامل في اس. يعني اش كيعني؟ ان في اس هو شويه من في او، حتى في او هي الكبيره غنديرو ديفيزور دو طونسيون باش بغينا لو رابور ديال في اس مع في او. دونك اون في اس، شنو هي في اس كومبلكس؟ كناخدو ديفيزور دو طونسيون، راه هي الريزيستونس او بيان لامبيدونس اللي مضروب فيها هي زد 2 مقسوم على زد 1 بلس زد 2. دونك اللي ما فهمش هادي نعاودها ليه، مضروبه فاش في او كومبلكس، درنا سكون ابل ديفيزور دو طونسيون. دونك انا اش كنقلب على في اس سور في او، غادي نهبط ديك في اس سور في 2، غتبقى لي زد 2 كومبلكس على زد 1 كومبلكس بلس زد 2 كومبلكس. الوغ دو لا فونكسيون دو ترانسفير ديالي كومبلكس كتساوي ليا زد 2 كومبلكس على زد 1 كومبلكس بلس زد 2 كومبلكس، ونعوض زد 2 بليكسبريسيون ديالها، ديجا زد 2 لقيناها، سي ار 2 divisé sur 1 plus GC2 R2 oméga, Z1 هي R1 sur 1 plus GC1 R1 oméga, و Z2 هي قلنا R2 sur 1 plus GC2 R2 oméga. سي بون. دونك هنا هذا هو لافونتاج في هاد لابارتي. وشنا هو باردون شنا هو اللي صعيب شويه في هاد لابارتي، هو الناس فاش كيلقاو واحد لا فورم كومبلكس كيتخلعوا، كيقولوا لنا لي مني غادي نبدا فين غنسالي اكسيتيرا، لانه كيتلف ليا في هاد لابارتي. دونك باش ما تلفوش ليا تبعوا معايا هاد لي زيتاب اللي غادي ندير وغيسهل عليكم الخدمه. يعني اي فونكسيون دو ترانسفير تقدروا تكون بان لكم مشعكه، تقدروا نتوما تقادوها. يعني اول حاجه نقاد، اول حاجه هو نوحد المقامات. دونك اول خطوه نوحد المقامات. لو وحدنا المقامات هذا بدا نهبطوا، غتبقى لي هي ار 2 جي سي 2 ار 2 اوميغا ياك شباب، هذه بوحدها. وهنايا 1 سور هادي غنضربها في هادي وهادي في هذا، اش يبقى لي هنايا ار 1 1 بلس جي سي 2 ار 2 اوميغا بلس ار 2 فاكتور ديال 1 بلس جي سي 1 ار 1 اوميغا ديفيزي على 1 بلس جي سي 1 ار 1 اوميغا فاكتور ديال 1 بلس جي سي 2 ار 2 اوميغا. دونك حنا لقينا حاولنا نديفلوبيو ديك لا فونكسيون دو ترانسفير. دونك هنا مقسومه غطلع غتولي مضروبه، ولاحظوا معايا كاينه هنا 1 بلس جي سي 2 ار 2 اوميغا، هنا كاينه 1 بلس جي سي 2 ار 2 اوميغا. غيتسامبليفاو ليا اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا ار 2 هنا عامل 1 بلس جي سي 1 ار 1 اوميغا ديفيزي على ار 1 فاكتور دو 1 بلس جي سي 2 ار 2 اوميغا. مازال دابا هادي مازال كتخلع الطلبه. دونك هادشي اللي كندير شباب هو ليكزامان بلون اللي كنحط لكم بروف شحال هادي اللي عقلتو. دونك هادي هي لا فونكسيون دو ترانسفير، ولكن هو بغا على هاد لا فورم. هاي شوف لا فورم اللي بغاها. يعني انا اش خصني ندير؟ خصني ضروري نخلي هادي انني نقاد على هاد الشكل، تبان ليا هنا اش زيرو كونستانت، ويبان ليا الفوق 1 بلس كومبلكس، ولتحت 1 سور 1 بلس كومبلكس. دونك هذا هو لا فورم. الا قدرت انا غير نصايب هنا 1 بلس كومبلكس وقدرت نصايب 1 سور 1 بلس كومبلكس، راه اوتوماتيكمون غنطيح في هادي. وانا راه قال لي اوميغا 0 1 اوميغا 0 2، حنا خصني انا اللي نديتيرمينيهم اش 0. هادو بثلاثه انكوني، يعني سون دي كونستانت. ملي غنديرو ديك اللعيبه ديال غنقادو 1 بلس كومبلكس 1 بلس كومبلكس، اوتوماتيكمون هاد اوميغا 0 1 اوميغا 0 2 غيبانو لينا في هذاك الكالكول اللي غادي نقادو. وزافي كومبري. دونك نتوما ملي طيحوا فشي فونكسيون دو ترانسفير كومبلكس غير خدموا عادي حتى توصل ديك لافور فينال، وشوف شنو هو المطلوب منك. ما هو المطلوب؟
ما هو المطلوب؟ المطلوب هو كالتالي، هو أنني نلقى غيال، يعني شي حاجة كي كونستونت مضروبة ليا في واحد ان بليس كومبلكس مضروبة في ان سوغ ان بليس كومبلكس. دونك اجي نقادو، هادي قادات راسها شوا، دونك خلي لتحت، خصني نقاد لتحت، خاصها تبان لي ان سوغ ان بليس كومبلكس. ياك غاديين معايا يا شباب؟ غاديين معايا؟ كتفهموني اش كنقول؟ ياك غاديين معايا يا شباب؟ دونك vous suivez avec moi؟ جودة ناقصة. هاد الفراز هادي تعودات. غاديين معايا نكمل؟ وي كريم، غندير كيسيون دوك اخويا، اصبر عليا انا غادي دقه دقه. انا الهدف ديالي ماشي هو ندير لكم تقراج، هو هاد المعلومات المهمه نزيد ناكد لكم عليها، هو كيفاش انكم تتعاملوا مع ليكزارسيس. كنتسنى فيكم تجاوبوني باش ندوز. واش واضح؟ نكمل؟ دونك سكون ابيل كنقلب على انني نكتبها سو فورم كانونيك. ملي كنلقاو 1 بلس جي سي اوميغا سي ان فورم كانون. Donc pas de réponse. كي دايره لا كاليتي ديال ليماج واش غاديين معايا؟ كتضيعوا في الوقت يا شباب والله. الوغ دونك غتبقى لي لا فونكسيون دو ترانسفير كتساوي ليا دونك نا ار 2 عامل 1 بلس جي اوميغا. سي بون، سي 1 ار 1 ها الاولى، 1 sur quoi؟ sur هادي هي شحال؟ هي ار 1 plus R1 GC2 R2 اوميغا بلس واش غادي معايا؟ كتفهموني اش كنقول؟ R2 بلس R2 GC1 R1 اوميغا. هاد ان غير نحيدوها. الوغ يسي كاينه جي، هنا كاينه جي، نقدر نعمل بها. دونك غيبقى لي تبعوا معايا، غتبقى لي R2 1. دابا هادشي ملي غتشوفوني كنشرحو غيجيكم ساهل، ولكن ملي غتحطوه في امر الواقع غتقدروا تلفوا ما تعرفوش شنو ديروا. داكشي علاش كنحاول نعطيكم هاد لا ميثود، يعني توجور نحاول نكتب على شكل غيال بلس جي ان بارتي ايماجينير. دونك هنا الا عمت بالجي اوميغا، لاحظوا معايا حتى هنا كاين عامل مشترك ما بين هادي وهادي، كاين الجي اوميغا، حتى هنا كاين الجي اوميغا. اش يبقى ليا؟ عامل ار 1 سي 2 ار 2 بلس ار 1 سي 1 ار 2. دونك هنا كاين السي 1 وهنا كاين السي 2، نقدر نعمل ب ار 1 ار 2 عاوتاني. دونك ça sera combien؟ دونك هي R2 sur R1 plus R2 عامل plus G C1 R1 اوميغا، ياك نيس با؟ فاكتور ولا ديفيزي على، دونك هنا قلنا R1 plus R2 باردون، غنزيد عليه هاد لو تيرم هذا اللي هو G اوميغا باش نعمل هنا، نعمل ب R1 R2 غيبقى لي عامل C1 plus C2. دونك انا مازال انا قاديتها دابا، حاولت انني بعدا نعزل لابارتي غيال على لابارتي ايماجينا. وعاد قلت لكم نشوف لا فورم اللي بغاوني نوصل ليه. لا فورم اللي بغاوني نوصل ليه انه فيه 1 بلس جي، يعني 1 بلس كومبلكس
مضروبة في 1 sur 1 بليس كومبلكس. يعني دابا لتحت الفوق كاينة 1 بليس كومبلكس مزيان، ولكن لتحت ما كايناش 1 بليس كومبلكس، كاينة ار 1 بلس ار 2 بلس كومبلكس. يعني باش تبان لي هنا خصني نعمل ب ار 1 بلس ار 2. فهمتوني اش بغيت ندير؟ دونك نعمل لتحت باش ب ار 1 بلس ار 2، يبقى لي هادشي كامل عامل ياش ل 1 بلس جي اوميغا ار 1 ار 2 سي 1 بلس سي 2 divisé sur R1 plus R2, tout simplement. Voilà, très bien. دابا مزيان. والفوق 1 plus G C1 R1 oméga. Alors, finalement, غيبقى لي هادشي كتكتب لي شكل R2 على R1 الأولى أنا قديتها. الثانية 1 plus G C1 R1 oméga، الثانية قديتها. والثالثة 1 sur 1 plus G oméga R1 R2 C1 plus C2 divisé على R1 plus R2. لاحظتوا؟ دابا مزيان. دابا قدرنا نصايبو على شكل واحد الغيال عامل 1 بلس كومبلكس فوا 1 sur 1 بلس كومبلكس. هو قال لي خصك تكتب على شكل H0 فاكتور ديال 1 بلس G اوميغا على اوميغا 0 1 فاكتور ديال 1 sur 1 بلس جي اوميغا على اوميغا 0 2. مزيان انا كتبت على هاد لافورم، هادي هي لا فونكسيون دو ترانسفير ديالي. شو اي فوالا انا ساليت دابا، ولكن خاصني اون باراليل نديتيرميني معاها هاد اوميغا 0 1 اوميغا 0 2. دونك الوغ دونك افيك دونك اوميغا 0 1 شكون هي شباب اوميغا 0 1؟ اوميغا 0 1 هو داكشي اللي من تحت اوميغا. دونك لاحظتوا انا درت اوميغا على اوميغا 0 1 ياك، يعني اوميغا 0 1 هي 1 sur C1 R1. تري بيان. اي اوميغا 0 2 شكون هي شباب؟ اوميغا 0 2 دونك الا سمينا هذه كامله 1 sur اوميغا 0 2 غتبقى لي اوميغا 0 2 هي لا سوم R1 plus R2 fois divisé pardon R1 fois R2 عامل donc C1 plus C2 et H0 كتسمى لو غان ستاتيك هي R2 divisé على R1 plus R2. حنا لقينا لا فونكسيون دو ترانسفير اون باراليل جبدنا ليه ديك لي كونستانت اللي بغاني نلقى. دونك اتونسيون توجور حاولوا تقلبوا على لا فورم اللي عطاك هو، وقلب ديما على انك تكتب على شكل 1 بلس كومبلكس. نتوما عارفين هادي شنو سميتها وعارفين هادي شنو سميتها. دونك هذا كيتسمى لا فورم كانونيك. لا فورم كانونيك هو لا فورم اللي كيحطوه الناس باش ديما حنا نوصلوا ليه. سي كنابيل لا فورم اللي كيكون معترف به، كيكون ديما كتكتب على شكل 1 بلس كومبلكس فوا 1 sur 1 بلس كومبلكس. دونك انا هذا هو لوبجيكتيف ديالي، هو نلقى لا فونكسيون دو ترانسفير اون باراليل نلقى معاهم هادشي. دونك في لا كيسيون بي قال لي تراسي لي دياغرام دو بود اسامبتوتيك. وانتم عارفين ان الدياغرام اسامبتوتيك هو الدياغرام ايديال. اسامبتوتيك كنقصدو به ايديال. هاد الاسامبتوتيك بغاو لي نحسبو في هاد لي كاب بارتيكولي ان 20 لوغ ديال اش 0 هذا راه لو تيست هذا، ولا بيان سكون ابل ليكزامان بلون اللي عطاكم البروف هي موان 10 ديسيبل. وقال لي على ان اوميغا 0 2 خودها هي 10 اوميغا 0 1 وخودها هي 10 غاديون بار سكوند. دونك هادو لي دوني، يعني دار معكم مزيان حتى في حاله اوكا او هاد اوميغا 0 2 اوميغا 0 1 ما عرفتوش شحال كيفاش تحسبوهم، هو عطاك اليوم لي فالور ديالهم. قال لك على ان اوميغا 0 2 راه هي 10 اوميغا 0 1. ملي كنلقاو في الالكترونيك دو باز شي حاجه فريكونس كيساوي ليا 10 فريكونس اخر كنسميو على ان هذا ديكاد، ولا كان جوج كيتسمى اوكتاف. عقلوا هو عطاني 10 يعني الديكاد، وهذا كيتسمى اوكتاف. دونك الا كان عندك 2 اوميغا 0 2 كيتسمى اوكتاف، هاد اوميغا كتساوي 10 جوج اوكتاف، ولا كانت 10 ديكاد صافي. ولا فالور ديال اوميغا 0 2 هي 10 غاديون بار سكوند. اش كيعني هاد الكتابه؟ كتعني على ان اوميغا 0 1 هي 1 غاديون بار سكوند تو سامبلومون. دونك انا
خاصني نرسم لا فونكسيون دو ترونسفير ديالي ديال هاد خاصني نرسم لو غان ولا لو دياغرام دو بود في لي 3 كا. دونك هادي اش 0 هادي اش غنسميوها شباب؟ غنسميوها اش 1 جي اوميغا كومبلكس، وهادي غنسميوها اش 2 جي اوميغا كومبلكس. وهادي راه ديجا حنا عارفينها هي اش 0، وعطاني هو كاع لي دوني اللي غادي نحتاج. دونك كيفاش غنرسم انا اش؟ باش نرسم اش خاصني نرسم بعدا ديالهم بثلاثه. كيفاش غنرسم ديالهم بثلاثه؟ خاصني نرسم كل وحده بوحده. دونك اول حاجه خاصني نلقى اش اون دي سي باي، او بيان لو موديل دو اش. شنو هو لو موديل دو اش اون جينيرال؟ الموديل دو اش هو الموديل ديال هادي في الموديل ديال هادي في الموديل ديال هادي، دونك هو لو برودوي ديالهم. دونك هو الموديل دو اش 0 fois le module de H1 donc qui est complexe bien sûr fois le module ديال H2. هي اول خطوه خصني نديرها باش انني نلقى باش نقدر نرسم لا فونكسيون دو ترونسفير ديالي. دونك غنمشي نحسب اش اون دي سي باي. شنو هي اش دو سي باي؟ دونك اش اون دي سي باي هي 20 لوغ ديال لو موديل دو اش. الا درنا 20 لوغ ديال الموديل دو اش غتعطيني اش اون دي سي باي. دونك 20 لوغ موديل دو اش بحال درنا هنا 20 لوغ، هنا غندخلو 20 لوغ 20 لوغ ديال لو برودوي ديال اش 0 فوا اش 1 فوا اش 2 بيان سور لو موديل. الوغ هذاك لو موديل غندخلو عليهم ثلاثه، واللوغ ديال ا فوا بي فوا سي هي اللوغ ديال ا زائد اللوغ ديال بي. علاش داكشي اش كنديرو حنا لا سوم. دونك غتولي عندي هي اللوغ ديال الموديل دو اش 0 بلس 20 لوغ الموديل دو اش 1 بلس 20 لوغ الموديل دو اش 2 tout simplement. Très bien. Donc هذه هي اش اون دي سي بي. يعني autrement dit اش اون دي سي بي، دي سي بي هي واحد دينيتير راكم عارفينها، راه هي اش 0 اون دي سي بي زائد اش 1 اون دي سي بي زائد اش 2 اون دي سي بي. دونك انا بغيت نرسم اش خاصني نرسم اش 0 هي الاولى ونزيد عليها اش 1 ونزيد عليها اش 2. واه تابعوا معايا كيفاش غنرسم هادو بثلاثه. غناخد الاولى غنتراسي اش 0 هي الاولى. دونك بوغ اش 0 اش خاصني ندير؟ دونك عندي اش 0 اون دي سي بي قلنا هي شحال؟ هي 20 لوغ ديال اش 0 الموديل دو اش 0. وعطاوني ديجا هما في التمرين قالوا لي على ان 20 لوغ ديال اش 0 هي ناقص 10 دي سي بي، هي ناقص 10 دي سي بي. دونك غنمشي للدياغرام دو بود. دياغرام دو بود خصكم تكونوا عارفين كيفاش ترسموا فيه. ها هو راه كيعطيه لكم نهار ليكزامان فينال كيقول لك رسم لي فيه، وجو بونس بزاف الناس عارفينو اللي راه ديجا درت معكم هادشي في الكلاس الا عقلتو. دونك هنايا هنا 10. دونك لاحظوا معايا هنا 1 هنا 2 هنا 3 هنا 4 5 6 7 8 9 10 ياك. عاوتاني هنا كيبان لي 2 3 4 5 6 7 8 9 10، يعني هاد 2 ما كنقصدوش بها 2 20 هنا. دونك لاحظوا معايا انا غنمشي معاكم هنا 20 30 اكسيتيرا. هنا 100 هنا 100 200 300 400. فهمتوني كيفاش كنمشي؟ 500 700 هنا 1000 2000 3000 4000 5000 بحال هكا كنمشي كل مره ب10. دونك هنا هاد السلم اللي لاكس ديزوردوني شنو فيه؟ كنلاحظ فيه هنا كاينه 1 2 3 4 5. انا كنحيد هاد الواحد جوج، انا كنحيد هادشي كامل كنمشي مثلا كنمشي للنمره 9 وكنحط هنايا 0 هنايا غادي نحط 10 هنا 20 هنا 30 هنا 40 هنا 50 هنا ناقص 20 ناقص 10 باردون. كل مربع كيمثل لي 10 دي سي بي. دونك من هنا لهنا بالنسبه لينا حنا 10 دي سي بي. دونك الا بغيت نمثل هذا اكثر هنا واش خاصني نمشي ندير؟ خاصني ناخذ واحد السلم حيت باسكو ما كيبانش مزيان غنرسمو لكم هنايا. دونك اول حاجه خاصني نعرفها هنا شنو باغي نرسم. هنا خاصني نرسم اش 0 اون دي سي بي، وهنايا اللوغ ديال اوميغا اون فونكسيون ديال اللوغ دو اوميغا. دونك قلنا كل مربع كيمثل لينا 10 دي سي بي. هنا 20 دي سي بي ولتحت ناقص 10 دي سي بي وهنا ناقص. نتوما اللي كتصايبوا هادشي نهار ليكزامان، نتوما اللي كتقادوا هاد الدياغرام. هو كيعطيك 1 2 3 4. انت كتحيد هاد الارقام
كتمشيو مثلا النمره 10 كتحط في بلاصه زيرو، النمره 11 كتحط في بلاصه 10، النمره 12 كتحط في بلاصه 20. فهمتوني؟ دونك كل مربع كيعطيك 10 ديسيبل. دونك كتقاد حتى السلم ديالك. من بعد اش قلنا شباب؟ مثلا الا كانت هنا واحد، راه ما كيبداش من الزيرو دياغرام دوبوت، كيبدا من واحد، حيت اللوغ ديال زيرو واحد. حيت انا كان سي ان ايشيل لوغاريتميك. واحد المربع الكبير هذا راه هي جوج، لاحظتو؟ المربع صغر منه دونك 3 4 5 6 7 8 غنوصل هنا حتى ل 20. 20 دونك اين فوا نوصل، اين فوا تبان لكم 10، اين فوا تبان لكم 10 ياك غتفوتوا غتلقاو جوج، هذيك جوج كنقصدو بها 20. 30 40 50 60 70 80 90 100 200 300 400 500. هذا هو ليشيل ديالنا. سي بون. دونك هنا هو ليشيل اون جينيرال. نقدر ماشي بالضروره نبدا بواحد، نقدر نبدا ب10. يلا شباب، الا بديت ب10، بديت ب10 غادي اش تكون؟ 20 30 40 50 60 70 80 90 100. شوا 200 300 400 500 600 700 800 اكسيتيرا. دونك تخيلوا معايا بديت ب100 هنا، بديت ب100 على حساب لي فريكونس اللي غيعطيك، هو اللي غادي الا بدا لك فريكونس مثلا من 100 ل 10000 راه خاصك تبدا من 100 هنا، 100 200 300 400. دونك توجور لو دياغرام دو بورد انت اللي كتختار هاد ليشيل. هو كيعطيك هادي نهار ليكزامان، انت خاصك تعرف كيفاش تراسي وكيفاش تختار لي لاكس دي زوردون، لاكس دي زابسيس. هاد لاكس هذا انت خاصك تي دوا شوازير هاد السلم اللي غتخدم به. سا ديبون. بحال دابا انا باش بديت بواحد جوج ثلاثة أربعة اكسيتيرا، ما علينا. دونك هذا هو ليشيل ديالنا لوغاريتميك. قلنا على ان اش زيرو هي لا فونكسيون الاولى خصني نتراسي. هاد لا فونكسيون الاولى شحال لقيناها هي موان 10 ديسيبل، حيت هو ديجا قال لي عطاها لي كدوني، قال لي على ان 20 لوغ ديال اش زيرو هي ناقص 10 ديسيبل. انا ما درت والو، مشيت خدمت بهذاك الشيء اللي قال لي اش زيرو دونك اون ديسيبل هي ناقص 10 ديسيبل، وغنمشي نتراسي ناقص 10 ديسيبل. دونك هنا ناقص 10 ديسيبل غتكون عندي ان كونستونط. هاي شو دونك هذا عقلوا لي بالخضر راه هو اش زيرو. دونك هذه هي شحال؟ هي اش زيرو اون ديسيبل. وضروري خصني نحط لي شكون هي دي سميتها. نمشي دابا للثانيه وتبعوا معايا. لا فونكسيون دو ترانسفير الثانيه هي هادي. شو ولكن دونك خاصني نحسب بعدا اش 1 اون ديسيبل هي شحال؟ قلنا هي 20 لوغ ديال الموديل ديال اش 1 جي اوميغا، نيس با؟ وشنو هو الموديل ديال اش 1؟ دونك ها هي اش 1. الموديل سي لا راسين ديال لا بارتي ريال بليس لا بارتي ايماجينير. دونك غتبقى لي هي 20 لوغ نيس با ديال لا راسين ديال لا بارتي ريال او كاري زائد لا بارتي ايماجينير او كاري. سي بون. دونك بويسكو فهمتو كيفاش لقينا اش 1 اون ديسيبل، كنمشي ندير ليتود فريكونسيال. هاد ليتود فريكونسيال ضروري خصني نديرو. خاصني نحسب في باس فريكونس. قال لي لا سامبتوتيك، ما قالش لي الغيال، كل قال لي الغيال خصني نحسب في ثلاثه: باس فريكونس، هوت فريكونس، وعاد اوميغا كتساوي اوميغا 0.1. دونك بويسكو قال لي لا سامبتوتيك غنخدم غير في باس فريكونس وهوت فريكونس. ما معنى باس فريكونس الدراري؟ وتبعوا معايا. يعني توجور فيما تعطاك اون فونكسيون على هاد لا فورم بانت لك فيها اوميغا، خاصك دير لها ليتود فريكونسيال. صافي دير خاصك تعرفها كيفاش يعني كومون سو كومبورت، كيفاش كتكومبورت هاد لا فونكسيون في لا باس فريكونس في هوت فريكونس. فهاد الحاله ما فيهاش اوميغا، يعني سي اون كونستونت. هادي راه كونستونت كيلكو سوا لا فريكونس اللي غتختار. باغ كونطخ هادي لا كتعلق بلا فريكونس، يعني خاصني ندير ليتود ديالها في باس فريكونس. باس فريكونس كنقول الا كانت اوميغا inférieur à la référence، la fréquence de coupure هادي اللي كتكون لتحت كتسمى fréquence de coupure، هي الريفيرونس ديالنا. ديجا شرحت لكم هادشي مزيان في الكور. fréquence de coupure دونك يعني اش كيعني هذا؟ على ان اوميغا 0 sur 1 inférieur à 1. سي هادي راه سي حيت قلنا باس فريكونس. باس فريكونس خاص اوميغا تكون inférieur à اوميغا 0. يعني الا جبتو اوميغا 0 1 هادشي كامل غيكون صغر من واحد، يعني اوميغا 0 على اوميغا 0 1 صغر من واحد. ولا كانت هذه صغر من واحد راه نيغليجابل دوفون واحد، اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا في هذه الحاله اش 1 اون ديسيبل هي شحال شباب؟ هي 20 لوغ ديال واحد، حيت هذه نيغليجات دوفون واحد، واللوغ ديال واحد هي شحال؟ هي زيرو ولكن ديسيبل. لقينا لا فونكسيون كيفاش كترسم ليا في باس فريكونس. دابا غنمشي لهوت فريكونس. الهوت فريكونس غنقول على كانت اوميغا سيبيريور ا اوميغا 0.1.
يعني على ان لو رابور اوميغا زيرو اوميغا على اوميغا زيرو ان سي بيريور على ان. يعني في هذه الحاله ان نيجليجابل دوفون هادو. الا نيجليجيت ان دوفون هذا اش غيبقى ليا؟ يبقى ليا الغاسين ديال اوميغا على اوميغا زيرو ان او كاري. الغاسين غتمشي ليا مع اوميغا، غيبقى ليا على ان اش ان اون ديسيبل في هذه الحاله هي 20 لوغ ديال اوميغا على اوميغا زيرو ان. مزيان. دونك دابور هادي سيت اون فونكسيون لي لا بونت ديالها هي 20 لوغ 20 ديسيبل باغ دي 4. انا ما بغيتش ندخل معكم في هاد لي ديتاي، هاد لا ميثود خاصكم تكونوا عارفينها. دونك من بعد غنمشي نطراسي هاد لا فونكسيون باش نطراسي واحد لا. دونك لو بوين الاول غنحسبو اش ان فاش اوميغا كتساوي اوميغا زيرو ان. نشوف شحال تعطيني. دونك الا عوضنا اوميغا باوميغا زيرو ان تبقى ليا 20 لوغ ديال اش؟ ديال واحد هي زيرو ديسيبل. والبوان الثاني غنطراسي ان فاش اوميغا كتساوي 10 اوميغا زيرو ان. تري بيان. علاش مشينا ب 10 اوميغا زيرو ان؟ باسكو ديما كنمشيو بالديكاد، يعني كناخدو اوميغا كتساوي 10 اوميغا زيرو ان. كل نهار ليكزامان عطاني جوج كنت غنمشي بجوج، راه انديكا ليا في الاول قال لك ان اوميغا زيرو دو كتساوي 10 اوميغا زيرو دو ان. يعني خصني نفهم انني لو بوان الثاني خصني نحسبها الا كانت اوميغا كتساوي 10 اوميغا زيرو ان. اما لا قال لي اما عطاني جوج في ليكزامان غناخد البوان الثانيه ديال اوميغا كتساوي جوج اوميغا زيرو ان. ما علينا. دونك قلنا غناخدو 10 اوميغا زيرو ان. الا كانت اوميغا كتساوي 10 اوميغا زيرو ان، اوميغا زيرو ان غتمشي مع اوميغا زيرو ان غتبقى لي 20 اللوغ ديال 10، واللوغ ديال 10 هي واحد. دونك هي شحال؟ هي 20 ديسيبل. صافي دير ان هاد لا فونكسيون هادي باش نطراسيوها خدينا دو بوان. لو بوان الاولى هي اوميغا زيرو ان، يعني الا كانت اوميغا كتساوي اوميغا زيرو ان. والبوان الثاني الا كانت ديكاد. ما معنى ديكاد؟ يعني اوميغا كتساوي 10 اوميغا زيرو ان. دونك لقيت هاد لي دو بوان غنشدهم وغنطراسيهم في الدياغرام دو بوت. ولكن قبل ما نطراسيهم في الدياغرام دو بوت خصني انا نعرف ليشيل اللي غنخدم به. دونك ليشيل هو هذا. الدياغرام دو بوت غنبدا بواحد، دونك هنا 10. دونك 10 هنا 10. دونك اوميغا زيرو ان شحال قلنا شباب؟ هي واحد ياك؟ اوميغا زيرو ان شحال قلنا شباب؟ سمحوا لي. دونك اوميغا زيرو ان هي واحد. الا كانت اوميغا زيرو ان هي واحد، دونك اوميغا زيرو ان هي واحد غاديون باغ سكوند، و 10 اوميغا زيرو ان هي 10 غاديون باغ سكوند. ها المشكل فين كاين؟ المشكل عندكم هنا. الا بدينا شباب من واحد ما يمكنش نبدا من واحد، حيتاش غيجيني داكشي مخربق مرون، حيتاش ما غيبانش ليا البلاص فريكونس. هذا هو المشكل اللي عند الطلبه. هو الدياغرام دو بود كيجيو كيرسم كتمشي لي جوج نقاط على والو. وتصنتوا لي هنا راه عندي الباس فريكونس، والباس فريكونس الا كانت اوميغا زيرو كتساوي اوميغا زيرو ان كتساوي واحد، يعني خاصني نختار واحد خاصني نرسم في اوميغا انفيريور ان. هما اللي غنرسم فيهم هاد لا فونكسيون هادي. في هاد الحاله ما يمكنش نبدا من ان، ملي غنبدا ب 0 1 شو 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6. ملي غنبدا ب 0 6 0 7 0 9 هنايا غتبقى ليا 10 10 باش نعوضها ب 1. ها فين غتجيني 1. يعني نتوما خصكم تكونوا مريقلين نهار ليكزامان. هلا تبعوا معايا نعاود نشرح لكم اكثر. دونك هنايا في هاد الحاله خصني انا فورسيمون نبدا ب 0 1، غنبدا ب 0 2 اكسيتيرا، غنوصل هنا غتبان ليا 1. ملي غتبان ليا 1 دونك 1 2 3 4 5 حتى ل 10. 10 دونك هذا هو اللوغ ديال اوميغا. انا اللي اختاريت هاد السلم وكنختارو على حساب ليشيل اللي عندي. الوغ نمشي نشوف لا فونكسيون ديالي باردون. دونك قلنا الكوانتيك وليت عايش معاه. دونك هنايا عندي لاحظوا معايا هنا عندي 10 ديسيبل، حيت قلت لكم ان كل مربع كيمثل لكم 10 ديسيبل. هنا 20 ديسيبل وهنا 30 ديسيبل. ها هي شباب. دونك هنا قلنا 0 1 0 2 0 3 اكسيتيرا. دونك نمشي مثلا ناخذ من هنايا، ناخذ ان هذا هو الزيرو، هذا هو لاك الزيرو هو اللي حطيت هنايا. شوف دونك غنطلع نلقى 10 نعاود نطلع 20 اكسيتيرا. نحيد هاد الارقام كاملين وناخذ انا واحد ونسميه زيرو. دونك هنا 10 20 30. دونك لاحظوا معايا هنايا لقينا رسمنا. دونك هنا ناقص 10 ديسيبل، هنا ناقص 20 ديسيبل اكسيتيرا. قلنا على ان لا فونكسيون ديالي دونك افيك سمحوا لي هنا خصني نقول افيك اوميغا 0 1 راه فيكسا لي في 1 غاديون باغ سكوند. راه حسبناها قبيله الا عقلتو.
دونك اوميغا 0.1 ولات دونيا ولات معطيه يعني اتونسيون في هاد القضيه هادي. دونك اش غنمشي ندير دابا؟ غادي نمشي ناخد اوميغا 0.1 هي واحد. دونك اوميغا 0.1 هي واحد غاديون باغ سكوند ياك. واش قلنا شباب؟ دونك هنايا الا كانت هذه هي واحد، دونك تلاحظوا معايا على ان كاع لي فريكونس اللي صغر من واحد راه لا فونكسيون دو ترانسفير كتساوي ليا 0 ديسيبل، يعني هنا 0 ديسيبل. وغنمشي للهوت فريكونس، يعني هوت فريكونس يعني اوميغا سيبيريور ا اوميغا 0.1 و اوميغا 0.1 قلنا واحد، يعني اوميغا خصها تكون سيبيريور واحد. كاع لي زوميغا لي سيبيريور واحد لا فونكسيون دو ترانسفير خاصني باش نطراسي خاصني ناخد دو بوين. لو بوين الاولى هي الصوره ديال اوميغا 0.1 هي 0 ها هي، حيت اوميغا 0.1 هي واحد، الصوره ديال واحد لقيناها 0 تبقى هي هاد البوين. وغنمشي نحسب الصوره ديال 10 اوميغا 0.1. فين هي 10 اوميغا؟ هي هادي، باسكو هنا واحد هنا 10. هاد 10 الصوره ديالها لقينا هي 20 ديسيبل. دونك هنا غادي نمشي اونصايب ندير لي بوين كوم سا وندير الاسقاط ديال هاد البوين هنا، يعني الصوره ديال 10 هي 20 ديسيبل. وغنلصق ما بين هاد البوين وهاد البوين، ملي غنلصق بيناتهم غيعطيني لا فونكسيون H1 اون ديسيبل. دونك المشكل اللي عند الطلبه هو لو شوا ديال هاد ليشيل هذا. دونك هاد ليشيل كنشوازيو سولون لي دوني دو ليكزارسيس. لي دوني دو ليكزارسيس قال لي على ان اوميغا 0.1 كتساوي ليا واحد، يعني خصني نبدا هنا من 0.1 في الروجي، خصني نبدا من 0.1 0.2 0.3 0.4 اكسيتيرا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 20 30 40 50 60 اكسيتيرا. دونك ونشوفوا نيتود فريكونسيال يعني بور لي باس فريكونس و هوت فريكونس. باس فريكونس قلنا ان راه الا كانت اوميغا انفيريور اوميغا 0.1 و اوميغا 0.1 قلنا واحد، يعني كاع لي فريكونس لي انفيريور 1 راه لو غان اون ديسيبل كتساوي ليا 0، يعني كتساوي ليا 0 ها هي نول. وعاد on va faire la même chose pour les hautes fréquences, ça veut dire pour les oméga les supérieurs à 1. pour les oméga les supérieurs à 1 كنلاحظ هاد لا فونكسيون هادي شوف كيفاش دايره. باش نتراسي هاد لا فونكسيون كناخدو دو بوين. كناخد لو بوين الاولى الا كانت اوميغا كتساوي اوميغا 0.1 غنعوضو اوميغا باوميغا 0.1 غتبقى لي اللوغ ديال واحد هي 0. ها البوين الاولى ليماج ديالها هي 0. والبوين الثانيه هي فاش غناخدو اوميغا كتساوي 10 اوميغا 0.1 غتمشي لي اوميغا 0.1 مع اوميغا 0.1 اللوغ ديال 10 هي واحد. دونك 20 اللوغ ديال واحد هي 20 ديسيبل. دونك الصوره ديال 10 هي 20 ديسيبل. هاد البوين غنلصق بيناتهم وغنلقى H1 اون ديسيبل. وغنمشي ندير H2 اون ديسيبل. دونك تبعوا معايا واش غاديين معايا بعدا. دونك انا الهدف ديالي ماشي هو ابا تعرفوا ترسموا الدياغرام دو بورد، راه ماشي بزاف مابقاش لنا بزاف، غنديروا غير هاد التمرين. دونك الهدف ديالي هو انني وريتكم دياغرام دو بورد كيفاش ترسموه، وغندير واحد دوز اكزارسيس في ليديو دو كيسيون دو كور رابيدمون، ما غاديش نطول بزاف باسكو لي شاد شي حاجه شاده. جوست كان جيسيي دو باش انني نفيكسي لكم لي زيدي وصافي. نكمل فو سويفي افيك موا، خليو اب دغيا باش ندوز. Les autres, j'attends toujours votre réponse. دابا غنمشيو H2 en décibels. شحال كتساوي ليا؟ دونك H2 en décibels قلنا ديجا هي 20 لوغ، هي 20 لوغ ديال لو موديل دو H2 ديال لا فونكسيون دو ترانسفير لو موديل ديالها.
دونك ديجا اش 2 ديجا عندي ها هي. دونك غندير لو موديل ديالها هي 20 لوغ. الموديل ديالها هي 1 sur la racine ديال 1 plus oméga sur oméga 0 le tout au carré. دونك هنا 20 لوغ ديال واحد هي 0. اش بقى لي هي 20 لوغ موان 20 لوغ ديال سكويرت ديال la racine de 1 plus oméga sur oméga 0,2 le tout au carré. Donc log ديال 1 هي 0 وهنايا غتبقى لي h2 en décibels. Et voilà. Ensuite 7 غادي ندير h2 en décibels. Donc h2 en décibels هي moins 20 log ديال la racine ديال 1 plus oméga sur oméga 0,2 le tout au carré. Ça fait. Et voilà. Donc toujours on dit l'étude fréquentielle qui قلت لكم قبل. Basse fréquence وغادي نخدم عليها في haute fréquence. Basse fréquence, ça veut dire pour les oméga sur oméga 0,2 inférieur à 1. C'est bon, donc هادي très inférieur devant 1. Donc elle est négligeable. غتبقى لي h2 en décibels كتساوي لي هي moins 20 log ديال واحد هي 0 décibels. وغناخد oméga sur oméga 0,2 supérieur devant 1. يعني هادي très supérieur devant 1 غيبقى لي على ان h2 en décibels كتساوي لي moins 20 log 2. قلنا هادي غتمشي ليا 1 devant هادي الغاسين مع الكاري غطير غيبقى لي oméga sur oméga 0,2 tout simplement. ولكن attention toujours قلنا على ان oméga 0,2 الى عقلتو شحال عطاوها ليا هي 10 غاديون باغ سكوند. يعني انا ملي غنبغي ندير ليشيل توجور نفس ليشيل اللي قديمه فوالا هو نفسو هذا. دونك هذه هي اوميغا 0,2 اوميغا 0,2 هي 10. دونك هنا غادي نطراسي نفس ليشيل حتى في الاخر غنجمعهم. يعني خصني نريسبكتي ليشيل اللي خدمت فيه في ليطا انيسيال. دونك هنا قلنا 0,1 هنا غادي ندير 1 ياك نيسبا هنا 10 وهنا غادي ندير 100. علاش 100؟ حيت الا كانت هذه اوميغا 0,2 كتساوي 10 ديما انا خاصني نمشي نشوف فين هي 10 اوميغا 0,2. يعني خصني نمشي باش بالديكاد حيت من هنا لهنا قلنا الشباب ديكاد. دونك ضروري خصني نشوف اوميغا 0,2 ونرسم معها 10 ديالها. 10 ديالها هي 100. دونك هذه هي اللوغ ديال اوميغا. وهنا غادي نطراسي لا فونكسيون ديالي. لا فونكسيون ديالي كاع لي فالور لي انفيريور ا اوميغا 0,2 حيت اوميغا انفيريور ا اوميغا 0,2 la fonction nulle. Donc à oméga 0,2 la fonction s'annule jusqu'à là. Puis خاصني نطراسي la fonction في haute fréquence يعني في كاع لي اوميغا لي سوبيريور ا اوميغا 0,2. باش نطراسيها في haute fréquence كناخذوا دو بوين. البوين الاولى قلت لكم كنديروا h2 في اوميغا كتساوي اوميغا 0,2 والبوين الثانيه h2 في اوميغا كتساوي ليها 10 اوميغا 0,2. ياك هادشي اللي اتفقنا عليه. ديما كنمشي بالديكاد بالديكاد. دونك ليماج ديال اوميغا 0,2 هي 20 لوغ ديال واحد حيت هادو غيمشيو ليا مو 20 لوغ ديال واحد هي 0 ديسيبل. ها هي البوان الاولى. والبوان الثانيه هي 10 اوميغا 0,2 اللي هي 100. غادي نعوض اوميغا باش ب 10 اوميغا 0,2. اوميغا 0,2 غتمشي مع اوميغا 0,2 غتبقى ليا موان 20 لوغ ديال 10. لوغ ديال 10 هي واحد دونك هي موان 20 ديسيبل. دونك هنا قلنا 10 ديسيبل هنا 20 ديسيبل هنا 30 هنا ناقص 10 هنا ناقص 20 ديسيبل. دونك غنمشي نشوف ليماج ديال 10 اوميغا 0,2 هي ناقص 20. دونك غنتراسي ما بين هاد البوان وهاد البوان. دونك وغندير على ان هادي راه هي لا فونكسيون ديالي دو ترونسفير الثانيه. وضروري شباب من هنا لهنا اش قلنا كانت 10 ل 100 من 10 ل 100 سي ان ديكاد ياك ديكاد وهبط ب 20 ياك. دونك هاد لا بونت كتسمى هي ناقص 20 ديسيبل باغ ديكاد. يعني في كل ديكاد كتهبط بناقص 20. وهنا خصني ندير شوفوا معايا كانت واحد ولات 10. دونك من واحد ل 10 مشينا من واحد ل 10 طلعنا ب 20. يعني لا بونت هي 20 ديسيبل في كل ديكاد. هادي هي لا بونت يعني في كل ديكاد باسكو قلنا هادي هي الديكاد.
كنطلعو باش ب20 ديسيبل. وهنا بكونتر هنا كنمشي ب10 وكنهبط بناقص 20 ديسيبل. دونك ناقص 20 ديسيبل باغ دي4. فوالا سكون ابيل لا فونكسيون دو ترانسفير، وخاصني نسميها هادي هي H2 اون ديسيبل. ومن بعد ندير لا سوم ديالهم بثلاثة. ولا قلت لكم انكم خصكم ضروري تحترموا ليشيل اللي كاين في ليشيل لوغاريتميك، حيت غترسمو نتوما هنايا نورمالمون. دونك خصكم تعرفوا ترسموا في هذا، راه وريتكم كيفاش الطريقه. دونك السلم كتختاروه على حساب لي دوني ديال ليكزارسيس، ماشي على حساب لي فالور اللي كيعطيك، على حساب السلم اللي غادي تختار. انسويت دونك 7 غادي نمشيو حاجه اخرى، 7 8. دونك هنا نقدر نجمعهم بثلاثه. باش نجمعهم بثلاثه خصني نشوف واحد المساله، ولا جو بونس كو سي كلير. الا كنتو فاهمين هادشي ندوز، ما عنديش بروبليم. الا بغيتو نجمعهم بثلاثه نجمعهم، الا كنتو كتعرفوا ندوز. كنتسنى في لا ريبونس ديالكم. هذا الموديل ديال الكترونيك دو باز الناس ديال اس ام بي اس 4، الناس اللي عندهم غاتراباج. ندير لا صوم. غير كنتسنى فيكم تجاوبوني يا شباب كاملين. لا في البابي خصكم ترسموهم بثلاثه. هنا راه مالوغوزمون ما الا كان كيبان لكم رسموه هنا. ها نتوما نحاول نرسمو هنا وناخد لي كولور. يلا دونك هذا اللي غندير بالغوز هو لوريجين. هذا هو لوريجين. شو ياك. الوغ ثاني خطوه غادي ندير لا دوزيام ايتاب هو رسم لاكس دي زوردون. دونك لاكس دي زابسيس هذا هو لاكس دي زوردون. دونك هنا فين غادي نرسم لي اش ديالي اون ديسيبل. تري بيان. دونك غادي نمشي ناخد لي بوين اسونسيال. هذه هي البوين ليسونسيال الاولى حتى قلنا 1، وغناخد البوين الثانيه حتى قلنا هذه الا كانت اوميغا 0 كتساوي ليا 1. هذه شحال يا شباب؟ هذه هي 10 اوميغا 0 1 ياك، اللي هي 100 نيس با. نو دونك هنا 10 20 30. نو هنا 1 2 باسكو بدلت ليشيل. دونك هنا 2 هنا 3 هنا 10. دونك هنا غتبقى لي 10 اوميغا 0 1 هي 10 غاديون باغ سكوند. وهنا غادي ندير 1 غاديون باغ سكوند حيت بدلت ليشيل. ياك شباب غاديين معايا؟ دونك قلنا على ان هذا هو 0 1 غنمشي هنا 1 وهنا 10 وهنا 100 حتى بدلت ليشيل. حتى بديت من 0 1 ما بديتش من 1. دونك سي بون. دونك هاد ليشيل خصكم تريسبكتيو. بوين مهمين عندنا هنا. دونك انا هاد النقاط ما ديروهمش، انا درتهم ليكم غير باش تعرفوا لي بوين المهمين عندنا وشحال كيساويو ليا. هاد النقاط ما عندكمش لو دروا ديروهم نهار ليكزامان فينا، غير كنشرح لكم بهم. وهنايا 100. دونك هنا je vais mettre ici 1 radian par seconde. هنا je vais mettre 10 radians par seconde. وهنا je vais mettre 100 radians par seconde. ياك هذه اول خطوه غادي نديروها. هنا قلنا 0.1 radian par seconde. من بعد دوينا على ان هذه هي اوميغا 0.1 وهذه راه هو دي 4 حيت هذه هي 10 اوميغا 0.1. 10 اوميغا 0.1 بويسكو اوميغا 0 كتساوي 1 هي 10 غاديون باغ سكوند. و10 اوميغا 0.1 راه هي اوميغا 0.2. وهنا غنمشي بدي 4 هي 10 اوميغا 0.2 اللي هي 100.
لاحظتوا دونك بحال قلنا 10 اوميغا 01 و اوميغا 02 طاحوا ليا في نفس البوان، هي هادي. وهنا 10 اوميغا 02 هنا. دونك هنا من هنا لهنا ديكاد، من هنا لهنا ديكاد، ومن هنا لهنا ديكاد. وبقى ليا مع لاكس ديزوردوني غادي نمشي بهاد الطريقه. قلنا لا ان هنا 0، هنا 10 20 30 40 50 ناقص، كل مربع كيمثل لي ناقص 10. دونك نمشي لا فونكسيون الاولى، لا فونكسيون دو ترونسفير الاولى اللي كنا خدامين بها، ونشوف. قلنا على ان اش 0 اون ديسيبل هي ناقص 10 ديسيبل. دونك هادي انا قال لك مرسمه بالخضر، فين ناقص 10. دونك ها 0 ها ناقص 10 ديسيبل، كل مربع كيمثل لي ناقص 10. دونك هنا هادي سي موان 10 ديسيبل. دونك ناقص 10 ديسيبل. وهذا غندير واحد لافليش ونقول ان هادي هي اش 0 اون ديسيبل. نمشي للثانيه. الثانيه هي هادي، هي اش 1 اون ديسيبل. اش 1 اون ديسيبل في اوميغا 01 كتنعاطف. انا غنرسمها بلا كولور روج. دونك فين هي اوميغا 01 هي هادي. دونك ها هي قلنا انها نول. دونك لا غنرسمها بلا كولور بلو. قلنا الي نول بور لي فالور ديال اوميغا اللي صغار من اوميغا 01. اين فوا توصل اوميغا 01 كتنعاطف. باش كتنعاطف خاصني نمشي بديكاد. ديكاد قلنا هي 1 10. دونك مشينا بالديكاد، ها هي 10 وطلعنا ب 20 ديسيبل باغ ديكاد. دونك هنا غنمشي ب 10 وغنطلع بجوج مربعات. ها هي البوان الثاني اللي خاصني نلي ما بين هادي وهادي. دونك هادو وتكمل جوسكا لانفيني حتى مشيت قلنا بديكاد وطلعنا ب 20. كل مربع كيمثل لي 10. دونك هنا 10 وهنا 10 هي 20. يعني غتمشي بالديكاد، يعني كنتي في واحد وليتي في 10. ملي كنقول لك كنتي في واحد وليتي في 10 يعني مشيتي بديكاد وطلعتي ب 20 ديسيبل. وغدير هنا 20. ما درتيش هاد 20 ديسيبل باغ ديكاد راه ما غتحسبش لك لا نوت كامله. وغنسميو هادي لا فونكسيون قلنا اش 1 اون ديسيبل. وغنمشي نطراسي اش 2 بلا كولور جو سي با لا كولور اللي غادا تبان، بلا كولور اورانج. قلنا اش 2 اون ديسيبل كتكون نول حتى كنوصلو 10 اللي هي اوميغا 02. عاد كتنعاطف يعني فين هي 10 هي هادي. دونك ها هي اللي غادي ندير بالاورانج. دونك الي نول ايسي، الي نول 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 ياك. كنوصلو ل 10 كتنعاطف. كيفاش كتنعاطف؟ شوفوا هنايا باش مشينا بالديكاد حيت في 10 ولينا في 100 وهبطنا بناقص 20. شو دونك هنا ديكاد ناقص 20. غنمشي حتى انا ب 10 ب 100 باردون. كنت في 10 غنمشي ل 100 ونهبط بناقص 20. دونك هنا قلنا ناقص 10 هادي هي ناقص 20. هادي هي البوان الثاني. حتى مشينا بالديكاد وهبطنا بناقص 20. وغادي نطراسي ما بين هاد البوان وهاد البوان. وهنا غادي ندير ناقص 20 ديسيبل في كل ديكاد. حتى مشيت باش مشيت ب 100 مشيت باغ كنت في 10 وليت في 100 يعني مشيت ب 10 وهبطت بناقص 20 يعني ناقص 20 ديسيبل باغ ديك. دوك انا لي فونكسيون ديالي رسمتهم اون ميم طون في الدياغرام دو بورد لوغاريتميك. يا ربي تكونوا فهمتوني. دونك هادشي راه صراحه زوين بزاف. دونك اهم حاجه عندي رسموا الدياغرام دو بورد في ليشيل لوغاريتميك. فوالا ها هو. دونك بيسكو فهمتو مزيان اسكو جو بو باسي. واش نقدر دابا ندير لاسوم؟ دابا عاد غادي ندير لاسوم. لاسوم ديال دو ميثود. il y a لا ميثود اللي كدير لا ميثود دي بوين، وكاينه لا ميثود ديال لي بونط اللي بغيتو. اي لا ميثود بغيتوني ندير كل وحده كيفاش كتستعمل. دونك لي بوين اسونسيال عندي هما هادو. عندي هاد البوين، عندي هاد البوين، عندي هاد البوين. وتصنتو لي مزيان. دونك هاد البوين خاصني نرسم لا سوم ديالهم بثلاثه. دونك قلنا هنا اش 0 واللي بالزرق اش 1 وبالاورانج اش 2. ما درتش عليها اش 2 خصني ضروري ندير اش 2 اللي بالاورانج اش 2 اون ديسيبل. ونجي هنا ندير ليه بالزرق هادي اش 1 اون ديسيبل ياك. وبالاورانج اش قلنا هي اش 2 اون ديسيبل.
وعادة بقات ليا وحدة شكون هي، اللي هي بلا كولور فيو او فيرت، هي اش زيرو اون ديسيبل اللي هي بالفيرت. واش مفهوم تو الموند؟ جو بارل افيك تو الموند، مفهوم؟ دونك شوفوا معايا هاد البوان، مثلا هاد البوان خاصني نمشي نحسب الصورة ديالها بالزرق والصورة ديالها بالاورانج والصورة ديالها بالخضر. واخا هاد البوان هي واحد اللي هي اوميغا زيرو ان، هاي جو بونس غنخدم دابا بالستيلو باسكو لي كولور كاملين ساليتهم، سينو غنخدم بلا كولور جون. تبعو معايا هاد البوان هادي، هادشي خاص بالناس ديال اس ام بي اس 4 اللي بقى لهم غاتراباج في الالكترونيك دو باس فقط، هما اللي عندهم هادشي. دونك شوفوا لي البوان الاولى، هاد البوان هي 1، هي اوميغا زيرو 1. دونك ليماج ديالها شحال كتساوي ليا بالاورانج يعني ب اش 2 زيرو، لاحظتوا هاي زيرو، وليماج ديالها بالزرق ب اش 1 هي كتساوي زيرو، ولكن ليماج ديالها ب اش زيرو كنهبطوها ل اش زيرو كنشوفوا هي ناقص 10 ديسيبل. كيعني ان هاد البوان هادي لا صوم ديالهم ديال زيرو مع زيرو مع ناقص 10 هي شحال؟ حتى هي ناقص 10. دونك هذا القراء هذا هو لا صوم ديالهم هي اش اون ديسيبل، هي اللي درت بالصفر. سيرو البوان الثانيه، البوان الثانيه خاصني ندير ليماج ديالها بالزرق وليماج ديالها بالخضر وليماج ديالها بالاورانج. دونك ليماج ديال هاد البوان بالزرق هي شحال؟ غنشدو هاد البوان وغنطلعوها عند الزرق، عطاتني 20 ديسيبل. وليماج ديالها بالاورانج هي زيرو، وليماج ديالها بالخضر غنهبطها عند الخضر وغنشوف عطاتني ناقص 10. دونك لا صوم هي 20 مع ناقص 10 هي 10. دونك هادي ليماج ديالها فيهم 3 هي 10 هاي، وغنطراسي ما بين هاد البوان وهاد البوان. شا دونك كتشد هاد البوان كدير ليماج ديالها، من هنا تبان لك ليماج ديالها بالزرق كتشدها كتطلعها بالزرق كتعطيك 20، كتزيد عليها ليماج ديالها بالاورانج حيت قلنا اورانج هي اش 2 هي زيرو، وكتزيد عليها ليماج ديالها بالخضر كتهبطها عند الخضر وكدير الاسقاط هي ناقص 10. دونك ناقص 10 مع زائد 20 مع زيرو هي 20 ناقص 10 هي 10. دونك ليماج ديال هاد البوان في لاصوم هي 10، كتطلعها عند 10 باسكو هنا 10 ديسيبل وكترسم بيناتهم. ياك مفهوم؟ واضح؟ خصكم تركزوا معايا، مهم هادشي. من بعد غادي نشوف هاد البوان هادي، هاد البوان ليماج ديالها باش غنمشي ليماج ديالها بالخضر، شحال قلنا ليماج ديالها بالخضر؟ هي ناقص 10 ياك، وغنزيد عليها ليماج ديالها باش بالاورانج هي شحال؟ انت شو هاد البوان غنهبطها عند الخضر، ليماج ديالها بالخضر هي ناقص 10، ونهبطها عند الاورانج ليماج ديالها عند الاورانج هي ناقص 20. دونك ناقص 10 مع ناقص 20 هي ناقص 30 ياك صافي. وغنزيد عليها ليماج ديالها باش بالزرق، شتو هاد البوان هادي وطلعوها عند الزرق هنايا وديروا لها اسقاط ديالها تعطيكم 40. شوف حيت قلنا كل مربع 40. دونك ليماج ديال هاد البوان بالزرق شوف انا طلعتها عند الزرق ومشيت عطاتني 40، وليماج ديالها بالخضر عطاتني ناقص 10، وليماج ديالها بالاورانج عطاتني ناقص 20. دونك 40 ناقص 10 ناقص 20 هي 40 ناقص 30 هي 10. دونك ليماج ديال هاد البوان في التوتال هي 10، ها هي 10. وغنطراسي ما بين هاد البوان وهاد البوان ونبقى غير هادي. سي بون؟ مفهوم؟ فهمتو كيفاش درت دياغرام دو بون؟ سهل ممتنع. وهذه اللي بالصفر شكون هي قلنا؟ هي اش اون ديسيبل، اش اون ديسيبل. دونك جو بونس كو سهل ممتنع. دونك شوفوا لي هاد البوان هادي درنا ليماج ديالها بالزرق عطاتني 40 ها هي، وهاد البوان عاوتاني نفس اللي بهنا درنا لها ليماج بالخضر عطاتني ناقص 10 ها هي، وهاد البوان هادي نيت درنا لها اسقاط ديالها على الاورانج هي عطاتني ناقص 20، حتى ناقص 10 ناقص 20، وجمعنا 40 ناقص 10 ناقص 20 هي 40 ناقص 30، و 40 ناقص 30 هي 10. دونك لاصون ديالهم عطاتني 10،
شديت البوان الاخر اللي كنا حسبناه ليته مع هاد البوان وبقيت غادي حتى هادي هي البوان لانفليكسيون الاخر. خليو ليا اب عفاكم الا فهمتو باش نقدر ندوز لحاجه اخرى. دونك هذا سي لو دياغرام دو بود اسامبتوتيك ديال هاد ليكزارسيس. داكور ما كيبانش مزيان دونك جو في فوار. سي اوميغا سي اوميغا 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 حيت كاين واحد اخر فيه اللوغ دو اوميغا ولكن هذا اللي رسمت بيه سي بوغ اوميغا. دابا واضح مزيان. دونك جو سي با واش مفهوم ولا لا. دونك واش واضح واش باين واش مفهوم واش هادشي واضح. باسكو الدياغرام دو بود جو ريبيت اون اوتر فوا كلشي خصو يكون كيعرف يرسم فيه. و فوالا maintenant donc je vais passer j'attends votre réponse واش مفهوم. مفهوم واضح ولا نعاود ولا شنو. باسكو كندير ليماج ديال هذيك البوين باغ لي 3 فونكسيون اون ميم طون. هاداك الشيء كنقول روج اورانج بلو فيرت بحال كندير ليماج ديالها في كل باغ شاك فونكسيون وكنشوف ليماج ديال لاصون ديالو. دونك عافاكم تو الموند جو بارل افيك تو الموند واش مفهوم. كنقول جو بارل افيك تو الموند باش تجاوبوا معايا. لي زوطخ واش مفهوم. دونك في لا كيسيون سي في هاد ليكزامان بلون قالك اسيدي حسب ليا R1 et C1 بغاو R1 et C1 قالك دو تيل سورت ان لو موديل ديال H جي اوميغا يعني لو موديل ديالها اللي حسبتو بقاو كيساوي لك 0.1 0.1 يعني 1/10. هذا هو السؤال. وعطاك دوني اخرى قالك عاوتاني على ان R1 C1 كتساوي R2 C2. هادو هما المعطيات اللي عطاك. قالك حسب ليا R1 et C1 علما ان دونك علما ان R1 C1 كتساوي R2 C2 وعلما ان لو موديل ديالها كتساوي لك 1/10. دونك لا كيسيون ديالي هي هادي. دونك افيك R2 عطاك تساوي لك هي 1 ميغا اوم وعطاك C2 كتساوي لك 100 بيكو فاراد 100 بيكو فاراد. دونك لي دوني ديال ليكزارسيس هما هادو. بغاو R1 C1 علما ان الدوني الاولى اللي عطاوني ها هي دونك غنعوضهم هنا باش نلقى الاولى وعطاوني لو موديل ديال لا فريكونس هي 1 sur 10. كيفاش غندير هاد القضيه هادي؟ غنستعمل هاد المعطيات ديال R1 C1 كتساوي R2 C2 هي اللي غنبدا منها. حقاش الدراري شنو شحال عندي من مجهول هنا؟ عندي R1 C1 ياك وشحال عندي من معادله. المعادله الاولى هي هادي شو والمعادله الثانيه هي هادي. دونك هاد المعادله شحال فيها R1 C1 هما لي زانكوني حتى R2 C2 عطاهم لينا.
والمعادله الثانيه هي هذه، خصني نجبد منها ار ان ولا خصني نجبد منها سي ان باش نقدر نكمل لو سيستيم، سينو ما غاديش يخرج ليا. دونك هذا هو ما كيسيون اي لا سويفونت. هو قال لك حسب ليا داك باردون حسب ليا داك لو ار ان و سي ان ساشون كو هاد لي دوني عطاو. دونك اول حاله بارتون، يعني بارتون ça veut dire en commençant ولا bien اول اكسبرسيون غنبدا منها اون. دونك اون شنو عندنا ار ان سي ان كتساوي ليا ار دو سي دو. هاد المعطى شنو غادي يعطيني؟ هاد المعطى علاش عطاني هادي؟ انا نوريكم علاش. سي تري ديفيسيل نطيحو في هاد ليكواسيون هادي اللي غنوريكم دابا، سي تري ديفيسيل. دونك هنا دونك il y a un truc باش من هاد دونك جو سي با واش ليماج باينه. دونك هاد المعطى ديال ار ان سي ان علاش عطا ليا وباش غادي يفيدني؟ حيت هاد المعطى راه هو اللي غنبدا منه باش انني نلقى معادله اللي غادا تحل لي المشكل، باش نلقى ار ان ولا باش نلقى سي ان. هادي اول حاجه خصنا نعقلوا عليها. ثاني حاجه هو كيفاش غادي ان من هاد المعطى نكمل. دونك اون كالكول بعدا هذا، شوفوا معايا هذا اون كالكول ار ان. دونك ار ان R2 C1 plus C2 كتساوي ليا R1 C1 R1 plus R2. غير كالكوليو هادو نشوف شنو غادي يعطينا. دونك تبعوا معايا. كنحاول ديما نهار ليكزامان ديما ملي كيعطيني واحد المعطى باش ما نخربقوش نعطيكم حاجه اخرى، كنحاول نشوف ديك اوميغا 0 مع اوميغا 02 العلاقه بيناتهم. كنحاول نشوف العلاقه ما بين اوميغا 01 و اوميغا 02. دونك ديك العلاقه مهمه. نشوف نبوزي بعدا اوميغا 01 كتساوي اوميغا 02، نشوف شنو هاد المعطى شنو غيعطيني، واش غيوصلني لهاد المعادله. ديما نهار ليكزامان فينال ملي نعطيكم واحد ليغاليتي ما بين جوج حوايج، بداو بلي فريكونس دو كوبير هما الاولين ديروهم كيتساويو شنو غيعطيكم. الا طيحكم في ار 1 سي 1 كتساوي ار 2 في سي 2، دونك هذا هو المعطى اللي بغاو يقصدوا لك به. من بعد لما صدقات ليا كندير وحده كتساوي دو فوا الاخرى. سمعتوني؟ باسكو سي تري ديفيسيل انك تطيح فيها. دونك نشوفو بعدا ار اوميغا 01 شحال كتساوي ليا. باردون. دونك سمحوا لي نقلب على اوميغا 01 اللي لقينا قبيله رابيدمون. فين هي؟ فوالا ها اوميغا 01. يعني اوميغا 01 قبيله لقينا 1 sur C1 اوميغا، دونك 1 sur C1 R1 كتساوي لي اوميغا 02 كتساوي لي R1 plus R2 على اش؟ على R1 R2 C1 plus C2. نشوف هادي شنو غتعطيني هاد ليغاليتي. غتعطيني هي R1 R2 عامل C1 plus C2 كتساوي لي C1 R1 عامل R1 plus R2. ياك طلعت هادي وطلعت هادي. دونك هادي اش تعطيني؟ ان R1 C1 R2، يعني غنشر هادو هنا وغنزيد على R1 R2 C2 وغنشوف شحال غتعطيني. دونك هي R1 C1 R1 بلس C1 R1 R2. فهمتوا اش كندير؟ نشرت هادي هنا ونشرت هادي هنا. كنلاحظ على ان R1 C1 R2 معاوده ليا هنا R1 C1 R1 باردون. هنا غادي ندير R1 C1 R2. ها هي R1 C1 R2 حتى هنا كاينه R1 C1 R2. دونك هادي غتمشي لي مع هادي. اش غيبقى ليا؟ غتبقى ليا R1 R2 C2 كتساوي ليا R1 C1 R1. شكون اللي غيمشي ليا في هاد الحاله؟ غتمشي ليا R1 مع R1 وغيبقى ليا على ان R1 C1 كتساوي ليا R2 C2. دونك هذا هو المعطى ديالي. لاحظتوا؟ دونك طحت في R1 C1 كتساوي لي R1. هما ما قالوش لينا على ان اوميغا 1 كتساوي اوميغا 2، قالوا لي على ان هادي عطيناها لك. يعني انت من هادي خصك طيح في هادي. صعيب من هادي طيح في هادي. دونك كتبدا انت كتبوزي كتقول لي سي اوميغا 01 كتساوي اوميغا 02 فوالا راه R1 C1 كتساوي R2 C2. دونك عطاني هنا 2 غنقول لي اوميغا 01 مثلا كتساوي 2 فوا اوميغا 02 نبقى غادي نشوف شنو غيعطيني. دونك الوغ هاد المعطى يبين على ان اوميغا 01 كتساوي اوميغا 02. يعني ها المعطى الاول
هاد المعطى الاول خاصني انا نكون مريقل ونشوف نستعملو. فاش غنستعملو في لا فونكسيون دو ترونسفير، حيتاش لا فونكسيون دو ترونسفير اللي لقينا، شوفوا معايا مزيان، قلنا دابا على ان اوميغا 0 1 كتساوي لي اوميغا 0 2 اولا لا. دونك الا كانت اوميغا 0 1 كتساوي اوميغا 0 2، ها لو رابور ديال هذا راه هو نفسه لو رابور ديال هذا، يعني داكشي اللي كاين هنا هو داكشي اللي كاين هنا، نيسبا، حيت هادي كتساوي هادي، دونك هادي كتساوي هادي، يعني هادشي غيتختزل ليا مع هادشي. الا مشى هادشي مع هادشي غتبقى ليا ان لو فونكسيون دو ترونسفير هي اش 0. دون سو كا لا، دون سو كا هاهي نعاود نقول لكم، دونك ان اش لا فونكسيون دو ترونسفير كومبلكس الموديل ديالها باردون اللي هو اش 0. علاش؟ حيت قلنا كار اوميغا 0 1 كتساوي اوميغا 0 2. هذا هو المعطى اللي خصني نستعمل انا. الوغ هما ديجا عطاوني هاد لو موديل كتبتو لكم، دونك عطيتو لكم في لي دوني، راه عندكم ليكزامان بلون، جبدوه وحداكم وعاودوا هاد ليكزارسيس راه زوين. عطاوك ديجا لو موديل هي 1/10، دونك عطاوك ديجا هادي هي 1/10، و او ميم طون كتساوينا اش 0. اش 0 ديجا حتى هي لقيناها، هي ار 2، ها هي ار 2 على ار 1 بلس ار 2، هي ار 2 سور ار 1 بلس ار 2. دونك هاد المعطى شوش عطاني؟ طيحني في ان لقيت علاقه ما بين ار 2 و ار 1. الوغ soit R1 plus R2 est égal à 10 R2. Donc il est équivalent à R1 qui est 10 R2 moins R2. Il y a 9 R2. On a R1 ou je vais la réponse l'oul. Avec R2, donc à l'IA qui est donc c'est R2. Donc c'est 1 méga ohm avec 9, donc là tu l'as dit 9 fois 1 méga ohm. Donc il aurait dit là 91 méga ohm, là c'est 9 méga ohm. مع الدقة ديال l'examen ردوا البال. لقينا R1. لقينا R1, donc on peut facilement calculer RC1 parce que ما بغاو R1 C1. غنشدو ديك R1 فين نعوضوها هنا باش نلقاو C1. دونك غنشدو هاد R1 قلت لكم ونعوضوه هنايا باش نلقاو C1. غيبقى ليا R1 C1 كتساوي ليا R2 C2، يعني على ان C1 كتساوي ليا R2 على R1 fois C2. donc R2 قال لي 1 ميجا اوم sur 9 fois C2 عطاو ليا 100 بيكو فاراد. 100 بيكو فاراد بحال قلنا 100 sur 9 بيكو فاراد. وانتم زاليتو ليكزامان بلون ديالكم ديال لي فيلتر. دونك هاد ليكزامان بلون ورينا شفنا كيفاش حسبنا لا فونكسيون دو ترونسفير وكيفاش درنا ليها لو دياغرام دو بوت ديالها اسامبتوتيك، ça veut dire idéal في لي كا في 3 فونكسيون ديفيرون. وريتكم من هذيك لي دوني اللي عطاوني كيفاش انني حصلت على لا فالور ديال سي 1 و سي ار. دونك جو بونس واقيلا مفهوم. دابا نمشي، نتوما عارفين ان المهم عندي هو نلقى اش ونعرف ندير دياغرام دو بوت. هذا هو اهم حاجه خصكم تعرفوها. اش جو بونس حتى شي واحد ما عنده مشكل انه يجبد اش باسكو لا فونكسيون دو ترونسفير معروفه ومعروفه كيفاش كتجبد. دونك غالبا كنديرو توجور ديفيزور دو طونسيون باردون، ومن ديفيزور دو طونسيون كنقدر نجبد لا فونكسيون دو ترونسفير ديالي. دابا الا فهمتوني خليو لي اب باش ندوز ليكزارسيس ديال لا ديود اللي عندكم في داك ليكزامان بلون. نخدموا ليكزامان بلون بعدا ونشوفوا لي طرافو ديريجي. حاولوا غير تركزوا ما تخلعوش اي فونكسيون اي سيركوي عطاكم خصكم تعرفوا تجبدوا لي لا فونكسيون دو ترونسفير ديال. راه قلت لكم راه كيتعطاك واحد لا فورم شعكك، انت ما تخلعش من داك لا فورم اللي غيتعطاك، حاول تقادو على شكل 1 بلس une partie imaginaire, soit 1 plus une partie imaginaire, soit 1 sur 1 plus une partie imaginaire. راه هو كيعطيك لا فورم اللي غادي توصل ليه، دونك ما تخلعش، خذ منك الخلعه
ان شاء الله ربي يدير الخير. راه زربوا عليكم في الغاتراباج، اما كون كان زعما باقي واحد الوقت، كون كانت غير سيمانه ويلي، ولكن حتى دابا ان شاء الله يكون خير. عافاكم، il faut je parle avec tout le monde. تجاوبوا معايا باش نقدر ندوز لحاجه اخرى. جاوبوا معايا كاملين، راه كنشوف دابا انا بزاف الناس متبعين معايا، ويلاه 3 اللي كيدويو. سي كريم، سمية، فدوى، هي نسيت ديفازاج، نسيتو. ديفازاج تا هو لا ميم شوز، كنديرو لارغيومون ديال اش 1 و لارغيومون سي لاك طونجونت ديال لا بارتي ريال على لا بارتي ايماجينير، وداك لاك طونجونت تا هو ملي كيتعلق باوميغا و اوميغا 1 كندير باس فريكونس و هوت فريكونس، و تا هو كندير ليه لا ميم شوز. واخا انا نرجع ليه دابا، كيجيني ساهل بزاف هداك سكون ابيل لا فاز سهل. واخا نرجع ليه، اوني تري فاسيل. توجور كدير لارغيومون ديال لا فونكسيون دو ترونسفير ou bien le module ديالها، باردون، de la fonction de transfert. الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم السي كريم. ما انا والله الا نيتي غير ندير معكم غير مراجعه، والله العظيم. ما زعما ليكزامان وداكشي حتى شي فكره، داكشي لا يعلمه الا الله. بالعكس انا غير حسن يعني نديرو غابيل كوم سا وتعرفوا الدياغرام دو بورد، حسن ما انكم تبريباريو راسكم، تبقاو يعني بحال كتجمعوا المعلومات في دماغكم. الله يسهل عليكم، نتمناو يا ربي، نتمناو، علاش لا. المهم كل كو سوا ليكزامان، حاولوا انكم لا فونكسيون دو ترونسفير ما تعقمش. والله الا غير بقيتو فيا وحسيت بكم مع هاد الاسكات، عانيتو معاها والله، وقلت الدراري على الاقل اللايف بعدا غادي يجمع ليهم شويه المعلومات في دماغهم، بعدا غادي ما يبقاوش مخلوعين. والحمد لله ربي جاب التيسير في لي موديل اللي قبل، راكم شفتوا خدمنا، ربي يسر، دخلتو لقيتو داكشي هو هذاك. الحمد لله، هادشي اللي بغينا، نتمناو هادشي يوقع في الالكترونيك، والله يسهل عليكم. وباش تعرفوا ان اللي شاد شي حاجه راه شاده، راه غير كنديرو غابيل وصافي. دابا انا الهدف ديالي هو انني ندير معكم غابيل وصافي. فيما وقفنا راه هادشي كامل ربح راه. المهم هو ما تبقاوش بحال دابا الدياغرام دو بورد مزيان، ملي وريتكم مثلا كيفاش ترسموا فيه، كيفاش اختاروا داك ليشيل، ويعني هذا مزيانه، شي حاجه بوان فور استفدتوا منها. حتى كيتحط دياغرام دو بورد، غير واش غيتحط نفس لا فونكسيون ولا لا، راه لا فونكسيون اللي تحطات خصك تكون مريقل، يعني خصك تكون ما تخافش. بدا خدام واخا يجيك الكالكول طويل ما تخافش، ما تخلعش، ابقى خدام، دير الكالكول ديالك واحد المقامات، ومن بعد شوف لا فورم اللي بغاك توصل ليه، وعلى هذاك لا فورم غادي تلعب، من هذاك لا فورم غادي تلعب. فهمتي يعني دي الفكره اللي بغيت نوصل لك، ماشي بالضروره تخدم بزاف التمارين باش تولي واعر، لا، يسوفي انني نعرف لي تكنيك، نعرف نجبد لا فونكسيون دو ترونسفير، داك لو رابور، وغالبا كنخدم على كندير ديفيزور دو طونسيون، ونحاول انه واخا تجيني طويله ما نتخلعش، نكون غير مريقل ونعرف لا فورم اللي بغاني نوصل ليه. الا ما عطانيش واحد الفورم محدد خصني انا نكون مريقل، ديما خصني لا فونكسيون دو ترونسفير نحاول نكتبها على 1 بلس كومبلكس، يعني 1 بلس جي اوميغا على اوميغا زيرو، ولا 1 على 1 بلس جي على جي اوميغا زيرو، او جي اوميغا. يعني انت ديما تبان لك هادي 1 زائد جي اوميغا على اوميغا زيرو، راه هادي راه الا وصلتي ليها راك انت مية. ومن بعد نرسم كل فونكسيون بوحدها بشويه عليا، وندير لا الصوم ديالها. دونك جو بونس راه واضح، ما كاينش شي حاجه اللي غادا تخلعكم. لي كيسيون دو كور ما عرفتش،
سمية كنت واحد النهار درت واحد اللايف، راني ما عقلتش في الجروب اللي كنت درت فيه داك اللايف واش هذا ولا شي واحد دخل، وكنت درت فيه كيسيون دو كور وفعلا 4 النقاط من غير داكشي درت معاكم في الكلاس. عافاك الا باقا داخل هذاك الجروب، حيت باسكو عقلت عليك كنتي اخر وحده تفرجات فيه، كنت جي عقلت على هذه المعلومه مزيان. الا كنتي باقا داخل هذاك الجروب وعاقله عليه، باسي الدراري ندخلهم دابا باش يتفرجوا في هذاك كيسيون دو كور ديال اللي كنت درت شحال هادي. واش ما عقلتش انا جروب اكزاكتومون درتهم مي صافي. دونك دابا غندوز ليكزارسيس 3 اللي عليه تا هو 8 نقاط. هاد ليكزارسيس راه حلوه، غنديرو شويه لي تي دي تا هما ضروري نطلعو على لي تي دي، واخا غير لا خدو. انا متاكد، انا واحد المعلومه متاكد منها. الا شديتو دابا لي كوريكسيون ديال لي تي دي ديالكم وخدمتوها كامله، لي كوريكسيون ديال لي تي دي يعني خدمتو لي تي دي غتغدا غتفرقعوها في الالكترونيك. هاد المعلومه هادي نسيني لكم عليها ان شاء الله. الا خدمتو تي دي ديالكم وفهمتوهم غتدخلوا غدا الالكترونيك وانتم مرتاحين ما تلقاوش مشكل. دونك قال لك شوفوا معايا هاد ليكزارسيس. دونك قال لك calculer RB et UB de la troisième approximation des diodes identiques des circuits suivants. دونك عطاني واحد السيركوي ها هو. دونك لو سيركوي عطاوني هنا 15 فولت، هنا لا ديود هي هادي. دونك troisième approximation هنا عطاني سكون ابيل ريزيستانس، وهنايا عطاني اون ديود. دونك سو سامبلومون دونك ليكزارسيس 3 كيدوي على لا ديود. دونك هنا قلنا اي وهنا قلنا على انها اي بريم. دونك هنا 0.1 كا، هنايا 15 فولت، وهنايا لا ديود، وهنايا عطاوني اي بريم قلنا، وهنا عطاوني 0.1 كا يعني كا قصدنا بها كيلو اوم، وهنا لا ديود. دونك عطاوني دو ديود وقالوا لي على ان ساشون كو لو كورون اي كيساوي ليا دونك 54 ملي امبير، اي لو كورون اي بريم كيساوي ليا 32 ملي امبير. الوغ بواحد المعلومه اخرى راه كنت درتها مع الدراري، حاولوا تعرفوا لو تيب ديال لي فونكسيون دو ترانسفير ولا فورم كانونيك ديالهم. مثلا لا فورم كانونيك ديال بسودو ديريفاتور باس با باس هو اللي فيه بوند باسونت. حاولوا كل فلتر بيان كل تيب تعرفوا ليه لا فونكسيون دو ترانسفير ديالها ولا فورم كانونيك ديالها، يعني كيفاش كتكتب. دونك الا لقيتو شي ريزومي فيه هادشي حتى هو عرفوه ضروري. كل فونكسيون تعرفوا ليها الشكل ديال كل تيب تعرفوا ليه لا فونكسيون دو ترانسفير ديالها ولا فورم كانونيك. دو معلومات شكل الى فورم كانونيك. دونك الوغ قال لك اسيدي شنو هو السؤال بغاو. قال لك على ان هادو سون ايدونتيك، بغاو ار دي اي يو بي، وعارفين ان ار دي كنسميها لا ريزيستانس ديناميك. علاش لا ريزيستانس ديناميك؟ حيت هي لا ريزيستانس ديال ترانزستور ديال الديود. دونك لا ريزيستانس انترن ديال الديود كتسمى لا ريزيستانس ديناميك، و اي بي هو لا طونسيون سي. نتوما عارفين حنا خدامين في لا تروازيام ابروكسيماسيون، يعني نديرو غابي على تروازيام ابروكسيماسيون. دونك تروازيام ابروكسيماسيون ديال الديود، شنو هو لا ديود في تروازيام ابروكسيماسيون؟ غندير لي دو في الباسونت وفي البلوكي. دونك هنايا هذا هو لا ديود ديالي. دونك لا ديود هنايا هذا هي بي وهذه هي ان. دونك الا كان لو كورون ديز، دونك كنقولوا على ان هذا هو لا طونسيون اي بي ان ou bien كنتسمى يو. دونك سي لا ديود اي باسونت كيفاش غتكومبورطو لي هذا في تروازيام ابروكسيماسيون؟ دونك هنايا انتربتور فيرمي، ان جينيراتور دو طونسيون مع اون باراليل مع اون ريزيستانس ار دي. دونك هذا هو لا طونسيون يو او بور دو لا ديود ديالي في تروازيام ابروكسيماسيون. ساشون كو هذه هي لا طونسيون اي بي اللي دواو لي عليها، ها هي. وغالبا الاي بي كنلقاوها 0.7 بور سيليسيوم، ولكن في هاد ليكزارسيس حنا خصنا نقلبو عليها. وهاد ار دي هادي كتسمى لا ريزيستانس ديناميك، حتى هي خصنا نقلبو عليها. وهذا هو لو كورون اي ترافيرسون لا ديود ديالي. دونك في هاد الحاله
امتى لا ديود غادي يدوز ليا؟ خاصو ياخدو اون ديريكت. والدوزيام كونديكسيون خاصها الطونسيون اي يكون كبر من اي بي. الا كان اي كبر من اي بي او يساوي اي بي غيدوز ليا كورون اي. اما الا كان اي انفيريور اي بي واخا يكون بولاريزي اون ديريكت ما غيدوش ليا، وانتم عارفين هادي مزيان هاد المعلومه. دونك خاص اي تكون سيبيريور او تيغال اي بي. دونك الا كانت اي انفيريور اي بي يعني لا طونسيون او بوردر انفيريور اي بي ما غاديش يدوز لك الكورون، باسكو قلنا لا طونسيون سي خصني ندير باسي باش يقدر يدوز لي الكورون. دونك هذا لا ديود الا كان اون يعني خاص دو كونديسيون، خاص يكون بولاريزي اون ديريكت، بولاريزي اون ديريكت، وخاص اي اللي خاصها تكون بيناتهم خاصها تكون سيبيريور او تيغال اي بي. دونك الا شرط من هاد الشروط ما توفرش هذا راه غيكون في ليتا اوف. دونك ليتا اوف كيفاش كيتكومبورتا؟ ليتا اوف ديجا كنعرفوا على ان لو كورون كيدوز ليا في لو سونس انفيرس et la tension qui gagne négative. Donc, في الحالة هذا sera considéré comme un interrupteur ouvert mais en série مع un générateur de tension en série مع résistance RB. Donc, on a la résistance RD qui est la résistance dynamique وهذا كيتسمى la tension seuil اللي هو IB. Et voilà le courant I هنا كيساوي ليا 0. ولكن la tension كاملة la différente de 0. La tension كتكون négative au bord de la diode كاملة. دونك إلا كان هذا بي وهادي ان حتى هادي غادا تكون بي وهادي غادا تكون حتى هي ان. دونك لا طونسيون من البي ان كيكون نيجاتيف حيت كيكون غادي معالو بحالو بحال الكور. اي فوالا. دونك ولكن الاي كتساوي لك اش؟ اي كتساوي لك زيرو. دونك حنايا عطاوني في تروازيام ابروكسيماسيون. دونك الا بغينا ندراسيو لي كاركتيرستيك ديال لا ديود، حيت من هاد لي كاركتيرستيك انا باش كنخرج التمارين يكذب عليكم كذاب، راه الا ما درتوش لي كاركتيرستيك ديال الديود ما تقدروش تخرجوا لي زيكزارسيس ديال لي ديود، حيت هما اللي كيعطيكم معلومه على الديود. دونك اش قلنا؟ الا امتى هذا غي امتى لو كولون كيساوي زيرو؟ ها هو الكولون كيساوي زيرو الا كانت يو نيجاتيف، يعني الا كان هذا وهذا عندهم نفس لو سونس. دونك ها هو اي نيجاتيف لو كولون كيساوي زيرو. وامتى عاوتاني لو كولون كيساوي زيرو؟ الا كانت يو انفيريور اي بي. شو ها اي بي. دونك هاد اي كاملين اللي كنابليكيو ها هما لي فالور ديالهم. اي هنا نيجاتيف ولكن هنا كيدير انفيريور اي بي. الا كانت يو نيجاتيف راه لو كورون كيساوي زيرو، ولا كانت يو انفيريور اي بي حتى الكورون كيساوي زيرو ياك. اون فوا نديباسي اون فوا هاد اي كتكون سيبيريور او تيغال اي بي لو كورون كيدوز ليا على هاد لا فورم انكليني كوم سا، باسكو هنا كاينه في تروازيام ابروكسيماسيون. وهاد لانكلينيزون ما عرفناش واش هكا ولا هكا ولا هكا على حساب اش؟ على حساب لا بونت. وهاد لا بونت هي 1 sur la résistance dynamique. عقلوا عليها اللي هي لا طونجون ديال واحد لونغل الفا. دونك لا بونت هي 1 sur la résistance dynamique. دونك 1 sur الا كانت لا ريزيستونس ديناميك تنفير لانفيني هذا فين غتمشي ليا الزيرو، يعني هذا غيكون اوريزونتال. دونك انا زدت لكم لي كاركتيرستيك ديال الديود. دونك هنا كاملين كاع هادو كيعطيوني ان لو كورون كيساوي ليا زيرو، كو سا سوا يو نيجاتيف يعني غاديين معاه بجوج، كو سا سوا يو انفيريور ا يو بي حتى هي كتكون. غير هاد يو انفيريور ا يو بي ما رسمتهاش هنا الا لاحظتوا، رسمت غير يو نيجاتيف ورسمت اي سيبيريور ا اي بي. دونك هنا اي سيبيريور ا اي بي لو كولون كيبدا يطلع ليا كيدوز. دونك هذا سكون ابيل لي كاركتيرستيك كورون طونسيون. دونك تعود 10. دونك هاد لانفورماسيون نو بيرمي دو دير الوغ شنو هو السؤال بغاو هما؟ بغاو لا ريزيستونس ديناميك يعني لا ريزيستونس انترن ديال لا ديود ولا طونسيون سوي. دونك الوغ هذا هو الجينيراتور بليس موان. ملي كيخرج ليا الكورون من الجينيراتور من هنا، دونك كنلاحظوا على ان لا ديود مالو اي باسونت. شو حتى هذا لا ديود باسونت، علاش؟ حيت هاد الكورون اي غيتقسم لي اي بريم هنا غيعطيني يو 1. دونك اول رومارك شنو هي لا رومارك ديالي على ليكزارسيس؟ ان لا ديود اي باسونت. دونك الا كانت لا ديود باسونت اش غادي نقول؟ غادي نرسم نعاود نرسمها. دونك ها هو هنايا لا ريزيستونس ديالي اللي عاطيني تما هي 0.1 كيلو اوم، و لا ديود sera considéré comme un interrupteur fermé enserré مع générateur de tension enserré مع résistance dynamique اللي هي inconnue. وغادي نكمل لا سويت ديال الشيما ديالي. ensuite هاد لا ديود اللي كاينه هنا حتى هي interrupteur fermé باسكو في ليطا اون.
générateur de tension continue en série avec une résistance dynamique RT. Et voilà, ça sera combien? Ici, c'est 15 volts. Donc, le courant I. Donc, c'est 0,1 kΩ. C'est la tension UB, c'est la tension seuile que je cherchais. On a la résistance dynamique qui est inconnue. هنايا عندي لو كورون اي بريم وهنا عطاني واحد لا ريزيستونس 0.1 كيلو اوم. هنا قلنا لا ديود في تروازيام ابروكسيماسيون قلنا غنديرو ان جينيراتور دو طونسيون اون سيري مع ريزيستونس. يعني هنا هاد جينيراتور دو طونسيون هذا هو اي بي اللي كنشيرشي عليها، وهادي سي لا ريزيستونس ار تي حتى هي كنشيرشي عليها. والكورون اللي ديز لي هنا غنسميه لو كورون يو 1. هنا اي بريم وهنا اي، وما تنساوش على ان اي عطاها ليا و اي بريم عطاها ليا، دونك حتى يو 1 غادي تكون معطيه يعني. دونك الوغ شحال عندي من مايل هنا؟ عندي 2 مايل. عندي لا لوا د مايل سهله، مايل 1 ولا لوا د 2 ولا مايل 2. مايل 1 on va choisir واحد لو سونس، دونك هذا هو لو سونس بوزيتيف. انا عندي واحد الخدمه في شكل في لا لوا د مايل، دونك نتوما الا كنتو كتعرفوا لا لوا د مايل ديروه لراسكم. انا غنديرو بالطريقه ديالي، دونك المهم تلقاو نفس الريزولتا فينال. دونك انا دابا بالنسبه ليكم نتوما، انا فاش كندير موان نتوما غديروا بليس، ما علينا. نتوما ديروا لا لوا د مايل ديالكم في شكل. شتو ورقه وستيلو دابا وخدموا لا لوا د مايل معايا هنايا، ساشون كو هادي ار دي انكوني وهادي 0.1 كيلو اوم. دونك انا غادي ندير ناقص 0.1 فوا اي، وغادي نزيد عليها ناقص ار دي باسكو غادا ليا في لو سونس انفيرس فوا اي. دونك هنا اي 1 اي بريما اي بريم باسكو هذا لو كورون اي بريما. هي 1 ناقص اي بي، هادو كاملين نتوما غتلقاهم زائده. دونك هنايا ناقص 0.1 اي زائد 15 كتساوي ليا 0. دونك نتوما لقيتو العكس، تلقاو 15 بليس. دونك هذا هو المايل الاولى. ها المايل الاولى شحال فيها من انكوني؟ دونك فيها اي بي و ار دي بجوج انكوني. دونك عندي دوز انكوني وعندي اون سول ايكواسيون. دونك اي بريم عندي و اي عندي، راه قلت لكم شحال. اي عطاو لي 54 و اي بريم عطاو لي 32. يعني هادو كاملين عندي صوف هادو اللي سطرت عليهم ما عنديش. عندي دوز انكوني ومعادله وحده. خاصني دابا المعادله الثانيه غنجبدها من المايل الثانيه. دونك غادي ناخذ واحد لو سونس اربيترير اللي هو هذا. دونك لو كورون هنا غتبقى لي هي موان يو 1 ار دي موان يو بي، دونك بلوس اي بريم 0.1. نتوما غتلقاو العكس، غتلقاو راه بحال غتلقاو موان بلوس. دونك و يو 1 قلنا على ان يو 1. دونك يو 1 ندير لا لوا د نو افيك يو 1. هاد يو 1 هي شحال؟ راه هي اي زائد اي بريم. شو هي اي زائد اي بريم؟ دونك غيبقى ليا اش. دونك لي دوز ايكواسيون شكون هما؟ موان 0.1 اي بريم موان ار دي اي موان اي بي موان 0.1 اي موان 15 كتساوي 0. والثانيه يو 1 نعوضها هي موان اي بلس اي بريم، نيس با؟ دونك نو راه يو 1 بلس اي بريم هي اللي غتعطيك. دونك هاد الكورون اللي جاي غيتقسم ليا على جوج. جي ترومبي اتونسيون. دونك اي اللي جايه غتمشي لك اي بريم زائد يو 1، يعني ان يو 1 كتساوي لك اي موان اي بريم. دونك اي موان اي بريم، هاد يو 1 هادي غنعوضها هنا اي موان اي بريم فوا ار تي، ياك موان اي بي بلس 0.1 اي بريم كتساوي ليا 0. دونك دابا شحال عندي من انكوني هنا؟ هنا عندي دوز انكوني. دونك هنا عندي دوز انكوني هنا دوز انكوني، يعني لو سيستيم عندي دوز ايكواسيون اي دوز انكوني. دونك لو بروبليم الي فاسيل ا ريزودر. دونك سي تري فاسيل. دونك الفو إليميني وحده وعوضوها في الاخرى باش تلقاو هذا. دونك الا درتو الكالكول غتلقاو. دونك جو بونس هادشي راه ساهل. غتلقاو دوز ايكواسيون. ليكواسيون الاولى تعطيكم على ان اي بي بلس 45 ار بي كتساوي لكم 6.4، والثانيه تعطيكم اي بي
بليس 22 ار بي كتساوي لكم 3.2. وانتوما غتجبدو اي بي غديرو ان ناقص دو ولا ديرو غوص ولا اللي بغيتو، غتلقاو على ان اي بي كتساوي لكم ان فولت. نتوما في الاس 4 الدراري خصكم تعرفوا هادشي، راه شي حاجه ساهله غوص ما ديروا والو. المهم البرانسيپ انا شرحتو لكم. ها اي بي و ار بي. دونك الا فهمتوني مزيان خليو لي اب. دونك لوبجيكتيف هو انكم عرفتوا ليطا دو بولاريزاسيون ديال شاك كل ديود. الا فهمتوني خليو لي اب. عفاك سمية صيفط لي داك لو ليان الا باقا داخله ليه باش نبارطاجي مع الدراري. الله يخليك الا كان ممكن بيان سور طبعا. دونك بقات لكم لي طرافو ديريجي. راه عندكم لي طرافو ديريجي، هذا راه ساهل في اس تخدموه عادي سهل ممتنع. دونك ليكزارسيس الثاني تا هو راه ماشي سهل. ياك فهمتوني غاديين معايا دابا كيبان. دونك جو بونس لي سيري ديالكم راكم ساهلين، راه ماشي شي حاجه، غير هو واحد التمرين اللي شويه بزاف الناس دايخين ليا فيه ما. دونك كنزيد معكم التمرين ديال التي دي سيري 3. عثمان العسري هاد الفيديو بوغ توجور. معايا قولوا لي اب، خليو لي اب الا كنتو معايا وباقيين معايا نكمل معاكم. دونك هنا لا سيري 3 نعطيكم عليها فكره. قلت لكم كنعاود ناكد على هاد المعلومات، خدموا لي سيري ديالكم. هادشي درتو معاكم في الكلاس زينر، درتو معاكم هذا تا هو درتو معاكم. دونك درنا تقريبا لا سيري كامل، خدمو زينر. دونك اللي خدموا لي سيري ديالكم، انا المعلومه الوحيده اللي نقدر نعطيكم باش ما تبقاوش شارفين خدموا لي سيري ديالكم. يعني الا كان فك واحد الجاد شد لي سيري وعقل على دوك لي ديمونستراسيون فهمهم ان شاء الله تدخل بحال هذا تحط لكم في تقريبا بحال هذا تحط لكم في من السيري في ليكزامان فينا. دونك نمشي دابا لا سيري نيميرو 3. هذا سالينا ليكزامان بلون، غنمشي لي سيري نيميرو 3. دونك اللي كدوي ليا على اللي غيطفى ليا التليفون الدراري 1%.